أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن ये आपने माँ को लंबा कर दिया, इस पर निशान लगा लें। فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال إني جاعلك للناس إماما قال إني جاعلك अब इन्नी की आपकी फिर गलती होगी इन्नी कौल ऐसे पढ़ें قال إني नहीं स्टॉप جاعلك इन्नी या नहीं पढ़े आप قال إني جاعلك للناس إماما नी ज्यादा भी नहीं लंबा करना قال إني جاعلك للناس إماما قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال ومن ذريتي एक तो वामिन ये आवाज बारीक करें और दूसरी जुर रा जो है ना बारीक करें दोनों रा शाद वाली दो होती है ज़ुर्रियती ذريتي قال ومن ذريتي قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين قال لا ينال عهد
الظالمين قال لا ينال عهد الظالمين. قال لا ينال عهد الظالمين عين जरा क्लियर करें, عهد الظالمين. عهد الظالمين